يا ريس. اهلا وسهلا. الله يخليك، دي الاولاد المفروض أيوة. تتوقع علينا. ايوه انا مبسوط. ايه ده؟ في شنو؟ ايه ده؟ في شنو؟ في شنو ايه؟ انا كم مره اكلمك على الغطره؟ ها؟ كم مره اقول لك على الغطره؟ الغطره ما بتوصلش لحد نص راسك كده، دي بتبقى في منتصف الجبهه، انت كده داخل تحلق. ايه ده؟ كده حلو. لا مش حلو. اها. انا 100 مره اقول لك الغطره يا جدو والطاقيه بتبقى في منتصف الجبهه، انت كده عامل زي البنت المحجبه اللي ماشيه مبينه نص شعرها. لا انا باخدها بتنزل براءة كده، براءة تيجي كده يا ريس. انا عندي ليك حل حلو. حلو. ها وريني. اها. وريني. ها. الله يكرمك، الله يكرمك يا ريس. كده؟ ايوه. مش هعملها لك تاني. ايوه. ده شنو يا ريس؟ استنى بقى احنا هنحلها لك اهو. اها. كل شويه الغطره تنزل، الجعفريه تطلع لحد نص راسك. عادي. ها. استنى. ايوه. ايوه كده. استنى. كده كويس يعني؟ 100 مره اعلم فيك انا. كده كويس يعني؟ افضل عمري كله اعلم فيك. ايوه. استنى بقى موطي الدنيا. استنى. استنى. ايوه كده. ارجع. انت مين؟ وايه اللي عمل فيك كده؟ بس ايوه كده تبقى 100 100. كده هتفضل ثابته معاك على طول. ايوه. العجال. ايوه ايوه. استنى استنى. زهقتنا في عشتك. بس اعمل بقى كده بقى، واعمل كده بقى، وتنطط كده. ايوه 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 كده. ايوه بس.